الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. وإلى مدين أخاهم شعيبا
عوجا
والعاديات